السلام عليكم خوتي خواتاتي داخل الوطن خارج الوطن جميعا. خوتي كيف بقيتو، كي دايرين، لاباس عليكم؟ كنتمنى خوتي ملي تكونوا كتشوفوا هذا الفيديو تكون في احسن الاحوال، في صحة جيدة نتوما ووليداتكم ومعز عليكم. اخوتي معكم قناة يوميات فاطمة واختها. خوتي اليوم نهار جديد وفيديو جديد. انا خرجت ندير ال live اخوتي وما دخل عندي حتى واحد اخوتي، ما دخل عندي حيت دابا الصباح قالها لي ولدي، قال لي راه الصباح ماما والناس كيقضيو الشغال وهذا، وحيت هو ما قاريش هو اللي غيصوبوا لي، انا ما كنعرفش نصوبو. وديك الشيء لاش اخوتي في التالي درت فيديو في هاد الطبيعة خوتي، وبقيت نقول وقال لي ولدي احترموا الغدا خوتي ونبقاو نديروه، وان شاء الله دابا مول الغدا غنبقاو نديروه ان شاء الله مرة انا وولدي. وكيف ما قلت لكم اخوتي في هاد الطبيعة انا وريتكم اخوتي هاد الطبيعة وخرجت. كتشوفوا معايا هانتوما اخوتي، شوفوا معايا هاد الشيء، هانتوما اخوتي هاد الطبيعة ديالنا. ها هي الكاميرا، يا ولدي كيقلب لكم التليفون، هانتوما اخوتي كتشوفوا كاميرا، كتشوفوا هاد الشيء حدانا في هاد السكينة. في هاد الصراحة في هاد الوقت هي كتكون زوينة، اما اخوتي في وقت الشتا كنكونوا خوتي مكرفصين، ولكن هاد الوقيته كتكون هنا السكنة زوينة غير بهذا الربيع ديالها خوتي، حيت كنخرجوا ونجلسوا فيه وندوروا ونتساراو، والاغلبيه كنتغداو فيه، ما كنجلسوش لداخل ملي كتكون في هاد الوقيته ديال الربيع. وانتم اخوتي بقاو معنا خوتي، وكنتمنى منكم خوتي تكتبوا لنا كومونتيرات زوينين وداك الشيء. الدنيا كتكون زوينة والربيع والدنيا. هنا عندنا ال train، ال train كدوز من الفوق اخوتي، هانتوما شوفوا كما كتشوفوا هانتوما اخوتي، شفتوا زعما زوينة كما قلت لكم. هاد البلايصه في الربيع زوينة كتكون. وان شاء الله مازال غندير معكم اخوتي شي خريجة، كنتسنى غير الاخت ديالي تجي وان شاء الله نديرو معكم شي خريجة في هذا الربيع، نشوفوا معكم شي خريجة في هذا الربيع ان شاء الله يا ربي. نتغداو ان شاء الله الرحمن الرحيم فيه ونشاركوا معكم اخوتي. نتوما اخوتي نتوما معنا نوريهم ديك الجنين الفول، ديك الجنان الفول ليه. هذا راه واحد البير هنايا، هانتوما هذا راه بير كيسقيو منه ديك الفول، ديك الجنان الفول. ما كتبليش ال live هاد النهار، كنت نشارك معاكم اللي يدخل معايا كامل في الربيع خوتي وقلت ليا ما مكتبش، مرة اخرى خوتي ان شاء الله غنخرج نديرو كما قلت لكم اخوتي مول الغدا. هذا راه بير اخوتي، هذا راه بير اخوتي، هانتوما كما كتشوفوا، هانتوما اخوتي هذا راه بير كما كتشوفوا، هانتوما كتسقيو منه الفول. كيسقيو منه خوتي هذاك اللي شفتو راه بير كيسقيو منه الفول، ها هو الجنان الفول هنايا خوتي، راه وريهم ولدي جنان الفول ليه راه بعيد شوية، ولكن باش ندير. هانتوما خوتي هذاك راه جنان الفول، راه غير هو بعيد علينا. وانتم خوتي بقاو معنا ان شاء الله. مرة اخرى نخرج ندير لكم شي غديوه في هذا الربيع، قلت لكم ما تجي اختي. والسلام عليكم اخوتي، فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.